تفضلي يا اختي تفضلي من هون. يلا وراك انا. تعي لك، حسبي الله ونعم الوكيل، وين رحتي؟ طلع على المطبخ. يلا مو بالمطبخ، هنيك الغرفة. لا حول ولا قوة إلا بالله. يلا إذا طلع صبي خبريني، إذا طلعت بنت لا تخبريني. إن شاء الله يجي صبي يا رب. ليش هيك؟ حسبي الله ونعم الوكيل. ليش زوجوني ها؟ لك شو صار معكم؟ مبروك ابو عبدو. الله يبارك فيك. شو جانا؟ اجاك ولدين ببطن واحد. ولدين؟ العمى، الثاني مين ابوه؟ بعدين ليك؟ شرفي روحي، شرفي شرفي. ايوه على مهلك حبيبتي، على مهلك، باليمين باليمين. عادي. ايوه ايوه. بتعرفي لك خليتيني انسى الفرنساوي واللي عم يعملوا فينا. اجتماعي مع العضوات عند الزعيم ما كنت رح له، قلت معقول روح لهنيك واترك هون غزالتي. أنا مو غزالتك ابن عمي. لكن انت شو؟ عصفورتك ابن عمي. ما بتفرق، المهم حيوانك. بطلع بحكي لك القصة، كمشت كل طبع بإيدي. لك عليه زعيم. شو عم تعمل هون؟ وين ديبو؟ ديبو راح وأمني بلزوم. ما مرتك تسكر الساعة 7، ليش فاتح لهلا؟ رح سكر الساعة 7. لك شو عم تعمل بهذا الزبون؟ هذا ناعم لبكره الصبح، ها سكرنا.